اسمعوا هاد الحكاية مليح وردوا بالكم، واللي يجي يقول لي ما جبتناش كاع اخبارات شابين وكاع، انا ماشي كذاب. اللي باغي الخبارات والاحلام والاوهام يتبع الكذابين الدجالين. معكم سامي Consulting كما العادة، ينصحكم باش ما تطيحوش في الفخ في ال piège. المهمة تاعي هذه هي باش نقول لك انا واه دوك تدي ومنا ورقد وما كاش مشكل، هذه غير فوتها ما تسمعهاش من عندي. Une dame tunisienne، سيده تونسية عندها titre de séjour ولا carte de résident تاع 10 سنين. الساعة اللي كملت لها صافي عندها واحد quelques mois، راح تدير renouvellement، حطت ال dossier تاعها normal عادي. كي واجبوها عطاوها un titre de séjour تاع عامين، قالوا لها 10 سنين وعطاو لها عامين. علاش في ميزكم؟ قالوا لها revenus insuffisants. علاه؟ Parce que ال10 سنين الاولى كي دات la carte de résident تاع 10 سنين jamais خدمت. Donc كي جات ت renouveler قالوا لها روحي تروحي، هاكي غير تاع عامين وردي بالك la prochaine fois ما تدي والو. Elle est parente de 4 enfants français. كي نقول لكم بلي الامور تبدلت راسا على عقب في فرنسا، ودروك الزعاقه غير العنب، وتروح ترقد وت renouveler titre de séjour تاعك d'une manière automatique وتخلص المعاونه، غير فوتها انسى كاع تريقلو باذن الله. السلام عليكم.